والله بيكم بقناتنا، شلونكم اصدقائي؟ ان شاء الله تكونون بالف خير. اليوم سرى اليوم رجعنا لكم بفيديو جديد وكلنا طاقة ايجابية وحماس. اليوم ان شاء الله راح نسوي لمريم اصغر غرفة سرية بالبيت. غرفة شنو؟ حلويات. طبعا انا صار لي بالاسبوع تقريبا مريض كلش وما دا اقدر حتى اتنفس، لكن سرى اجت ايش قالت لي؟ خلينا نسوي غرفة سرية. طبعا يا جماعة علي من تمرض كانت الي راحة نفسية، اقصد انه كلش كنت تعبانة ونفسيتي تعبانة انه زوجي مريض. اذا انتم جديدين على هاي القناة لا تنسون بال like والاشتراك وتفعيل زر الجرس لين ما حد ما يذكركم. بس اني خلينا قبل لا تجي مريم نحاول نلقى الغرفة السرية ونصنع الهيا مال الحلويات. مريم من المدرسة، عوف الضحك والتفرفر، عندنا هنا حلويات متسوقين احنا وجايبين. مريم حاليا وين؟ بالمدرسة. قبل لا تجي مريم وباول يوم داومت بعد العطلة مالتها، خلينا نفاجئها بغرفة سرية صغيرة. متفقين؟ برأيك وين نخليها الغرفة السرية مال الحلويات؟ هو هذا. بس اني ببالي فكرة جهنمية يا جماعة، ببالي فكرة انه الغرفة السرية والله بدون كذب تكون بالطباخ. والله بالطباخ تكون ونشيل نطلع كل شيء برا ونخلي هذه. لا اكو جانب. لعد دوري، خلينا ندور بكل الدنيا. سرى عندي اقتراح ثاني، هذه الصورة الآية القرآنية نشيلها ونفلش الحائط نسوي قاصة جوه. بس لو ما نقترح، انت مو مريض، عوف الاقتراحات يا عيني، لا تقترح، اني خلي اقترح، ترى انا ام الفيديو والافكار. نقطة نظام، نقطة نظام. خشمك زغران. يلا خلينا ندور، يلا. الاماكن تحير وكليتن حلوات، لكن احنا حايرين. انتم همينه كتبوا لنا بالتعليقات، انتم لو بدالنا وين تخلون هذه الغرفة السرية؟ المشكلة بيتنا يا جماعة كلش صغير، ليش ما نغير البيت مالتنا؟ ان شاء الله تغيريه سرى. طبعا عندنا البيت مالتنا حتى يصير عندنا غرف، لازم تاخذ لنا بيت باقل شيء 6 غرف 7 غرف ان شاء الله. قصر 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 ما يكفينا للتصوير، لازم تغيره. يجينا مكان نريد نصور. روح الغرفة مريم خلينا ندور. يلا تعالوا. يلا شوف قبل لا تجي مريم سرى. والله العظيم يا عندي فكرة. اي وين؟ وين؟ يا يما وين؟ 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 حبيبي ترى غرفة سرية داخل البيت مو خارج البيت. لازم غرفة سرية سرى، لازم داخل البيت. امشي اصعد، امشي اصعد. نخلي الغرفة السرية من جوارينا. نقول لهم عيني ندق عليهم الباب، عيني بلا زحمة محتاجة من عندي غرفة سرية، ايش اقولها؟ طب بسرعة، طب بسرعة خلينا ندور بغرفة بنتيك، ماكو غير مكان غير بغرفة مريم. الدب نخليه ببطن الدب. والله خوش فكرة، نفتح راس الدب نقصه ونطلع القطن وندفنه كليته حلويات ونقول لها المريم فنك اذا تلقيه. والله خوش، والله خوش خطة. بس لازم هسه بس لازم نرجع نخيطه للدب، لازم نرجع نخيطه للدب. اي حيوان سري؟ صنعنا حيوان لا شلون يصير؟ شلون غرفة سرية؟ بكرش دب ما يصير. اي ما يصير، اطلع برا سرى. تدرين رجلك لقاها؟ الحقيني الحقيني. نشيل هاي الشجرة، شيلي هاي الشجرة من هنا، شيلي هذا القبغ مال الشجرة، راح يكون عندنا فراغ مو طبيعي حتى نقدر هنا نخلي الغرفة السرية. يا جماعة شنو رأيكم؟ والله العظيم الفكرة جهنمية، والله العظيم يا سرى. ها شوفي ايش قد غميجة، تقريبا اقل المترة، وكلش غميجة من جوا نقدر نخلي بيها كل الاشياء، ومستحيل مريم راح تلقيها، صح لو غلطة؟ مريم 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 الحلوة مريم مريم الزينة. سرى جيب الحلويات، امسحي لنا اياها بالبداية حتى شنو بعدين نجي نخليها، بس دير بالك لازم نغلفها ليش نمسحها. okay يلا سرى، يلا يلا حضر الحلويات مالتك كليتن. هاي الغرفة السرية مالتنا يا جماعة راح تصير، خلينا نشوف. يعني هنا جبنا الحلويات مالتنا كليتن اللي محضريهن المريومة، وراح نخليهن بداخل هاي شو يسموها؟ العلبة مال الشجرة راح نخليها بيها. سرى يلا سرى صفطي لنا كليتها، واذا تقولي لها المانيا مو تشرحي لها على هذا الموضوع لا تنكتلين انت وياها. يلا عافية عافية. اي شوكليت همينا نخليها نساتل. والله هذه كلش غميجة يا جماعة، شوفوا ايش قد غميجة. الاندومي همينه حطي، واي وراح تصير هذه القاعدة مالتها لي فوق، يعني مستحيل راح تقدر تكشفها مريم، واذا لقيتها تتعاقب. ارجع اقول لكم الا اعاقبها. Wow والله صراحة عاشت ايدك. والله حلوة هذا. والله حلوة والله صدق مكان يعني. اذا احد بالبيت اخوان شوفوا شكو زرعايه شكو وردايه، خاف تريدون تضمون قوطيه بيبسي شيء حتى. اي راد. لا سرى مو بس هاي، انا هم خططت يعني اي شيء اجيبه للبيت ما اريدك انت تعرفين بيه راح اضمها بيه. انا لا تدرون حرام انا قلت لكم، لان انا تدرون من اشتري نستلايه من اشتري شيء عندي اثنين فتفار بالبيت راسا لا يلقوها للحاجة وياكلوها ما يسالون هاي مال. يعني قصدك علي ومريم؟ ما يستاذنون. يعني قصدك علي ومريم؟ راح اتبع هاي الطريقة بس بغير سنة. انا راح اتبع طريقه اضم هنا محفظتي والكارت مالتي، لان دائما سرى تخمطهن يعني تاخذهن، وراح اضم هنا اشياء السرية هنا بداخل هذه. يلا شوفوها يا جماعة شلون صارت بهذا الشكل. شوفوا يا جماعة ما ظل شيء بالبيت، حلويات ما كلي تدرنا بيها تقريبا. حلو سرى جيب القاعدة، جيب القاعدة، خلاني اجيبها. الزمي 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 الزمي. وهذه القاعدة راح نخليها هيجي بهذا. والله ما لا دقيقة دقيقة صار دقيقة، لازم نثبت. لا لازم نثبتها زين. لا اكو غلط، اكو غلط بالموضوع، اكو غلط. صار هواية، صار هواية. طلع فيلم الزرق، طلع الفلوس الزرق. يلا هسه ما شوفوا هسه شلون قعدت هذه بهذا الشكل صارت. طبعا والله العظيم والسرعة تشتري اشياء للبيت ما منها فايده. علي يقول لي مشتراتك كلها ما مستفادين منها. والله مشتراتي شوف شلون فاتتك، اجا وقتها. شفت شلون اجا وقتها؟ يعني انا اقول لكم يا جماعة هسه بهذا الشكل، يعني اذا تجي مريم من هنا مستحيل راح بس طلعنا هذا لان كلش كبير، يعني صارت مستحيل تكشفها. والله كلهم بيهم فايده، كلهم عاشت ايدك. يعني لا اشتري شيء ما اضوج. لا ما اضوج ان شاء الله. بس هسه تعالوا خلينا نتاكد، خلينا نتاكد من البيت اكو حلويات، خلينا نتاكد من البيت اكو حلويات بعد لو لا. لا ها هي كافي ما راح تنسى، لازم نضمهن كليتهن، نضمهن كل الحلويات مال مريم قاعد نطلعهن من هنا ونحطهن بالكيس حتى اخاف كل شيء يصير مريم ما تلقي اي نوع من الحلويات. كلهن وين؟ كلهن بهذيك الشجرة احنا ضاميها. يلا شرب وحش قد تضم الضم يا رب الضم ضم، ما ادري وين الضم ضم هاي البنية. الحلويات امانه في رقبتك. لا معود هسه شو اسمعك يقول لك انا راح اكل كل الحلويات، شنو انت صاير تتهم؟ راح اجيب مريم واجي. يلا على السريع. هسه اغدر علي ومريم شلون غدره واطلع الحلويات واتابع لي مسلسله وشاي وقهوة ولا فيديو ولا بطيخ، بس هسه لازم تيجي ست مريم تدور. انا والله دباوع هنا على الحلويات ابدا اشوف شو اخذ ما اخذ، بس ما اقدر لان علي امني قال لي لا تجوسيها ولا تلعبين بيها. خلينا ننتظرهم وش وقت نجي. اذا انتم جديدين على هاي القناة لا تنسونا بال like والاشتراك وتفعيل زر الجرس، ما حد يذكركم بس اني. اجوا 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 شمعتي انضويتي وهلا هلا هليتي شمعتي انضويتي. ودا اغنيها اغنية جديدة. ليش جوعانة؟ شنو هي الاغنية؟ خربوا الاغنية. انت ليش ما واكله ال lunch box مالتك بالمدرسة؟ ممكن stop stop، ممكن stop. ايش دا اغني؟ خلي تغني لك، خلي تغني لك. هلا هلا هليتي وشمعتي انضويتي وهلا هلا هليتي وشمعتي انضويتي. كل ما تيجي مريم من المدرسة لازم اغني لها هاي الاغنية، اليوم نسيتها. يلا طبي للغرفة، قبل للغرفة. يسولف لنا اليوم ايش صار بالمدرسة. يا هلا يا هلا، جت الدوخه جت الدوخه. يا هلا اليوم ايش صار بالمدرسة بالله رجاء؟ شنو صار؟ يا الله راح اسولف لنا. اي بلشنا بالناقص لان خلصنا الزائد. زائد وناقص؟ لا هسه احنا خلصنا. ها بس بالناقص. البارحة احنا خلصنا الزائد. اي بالعطلة. اي وبعدين هسه احنا 4 زائد 2. 4 زائد 2 2 6. عافية عافية، بطلة بطلة. زين 4 ناقص 2. 4 ناقص 2. ها 4 2. عافية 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 عافية. سولفينا مريم شلون هالمدرسة بعد العطلة مال العيد؟ وشوية دا يبلش يقرينا وطانا هنا جمال. اي العافية علي، عافية. اكلتي شربتي الصار؟ حتى فلوس نسيت، حتى فلوس نسيت تاخذ. يا رب راح تزعل وراح تبكي. خليني اروح احسن شيء اجيب لي شيبس والله. شيبس؟ يا رب بس اترك، لا تقولي لها سرعة، لا تقولي لها، هي متعودة. هي قبل اول يا جماعة اول ما تجي تدور كبوسه تعرف باعت يا جماعة. شوفوا تعرف مكان الحلويات، شوفوا شوف. يلا اخذي شبس، اخذي اخذي. ها وين الكبوسه مالتها سرى؟ وين الغراضه؟ حلويات شلتهن وذبيتهن من البيت. لا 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 سرى، حلويات مريم الله يخليك لا. ليش ذبيتهن؟ النوبة العنبوكسي يا اما بيض يا اما بيض سلق تحطين. وين ماكله البيض انت؟ ايش قد كذابه؟ وين ماكله البيض انت؟ مريم مريم اسمعيني، انا مريض لا تتعبيني. الحلويات مالتك حطيناها في غرفة سرية، أصغر غرفة سرية بالعالم، إذا لقيتيها راح حتى تتعاقبين، لأن الحلويات مو زينة أصلا، فحطينا الحلويات في غرفة سرية. روحي أنت دوريهن ولقيهن، اللي لقيتيهن راح تتعاقبين، ولا ما لقيتيهن هم راح تتعاقبين. 1 2 3 دوري عليهم مريم، دوري. يا رب والله هالمرة لا، هالمرة مثل مو كل مرة حبيبتي. ساعديها سرى، ساعديها. ماكو حبيبتي لا تدورين، هالمرة مثل مو كل مرة، هالمرة راح تتعذبين. روحي دوري سرى وياها، ساعديها ساعديها. عافية. ها وينك؟ كل شيء ماكو. اطلعي اطلعي اطلعي. يا رب لا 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 لا، رادت تكشفنا. لا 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 لا، رادت تكشفنا. دوري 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 سرى بعد ما تلقاها منا ل5 ايام. والله العظيم ما موجوده، والله العظيم ما موجوده هنا اي شيء. وين طالعه؟ لا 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 لا. مريم الصاير، مريم ايش بيك؟ يا رب سترك، وين رايحه؟ وين؟ شكو؟ ليش شفتي؟ ليش شكو؟ وحش يا رب سترك. يلا الحماس كان full، ماكو شيء. يلا روحي، يلا دوري دوري دوري. انا حبيت الحماس وبعدين رجعت خايفه. يلا يلا. لا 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 لا، مو بالدبدوب مريم، مو بالدبدوب والله. يلا لازم تدورين. بحشره قاعد تشكشك بيه حتى يخافك وشبيس. والله العظيم طلعت ذكيه ما شاء الله. قد غرفة الحلويات راح تتعاقب لان الحلويات مو زينة. يعني معناته انه لازم مريم حتى ما تدور اذا راح تتعاقب. لا لا لازم تلقاها، لازم تلقاها. ما موجودة حبيبتي، ما موجودة. يلا يلا دوري دوري، تعالي لا لا ما لا تجي من، اذا تجي من لا تنكشفي. تدور بالجنطة مالتها ماكو هيك شيء. باع الغباء، هي ليش الجنطة مو كانت يمك وياك بالمدرسة؟ باع الكيكة الكيكه صايره عباره عن طحين مبروده. رجعيها دوري. وين الغرفه؟ لا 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 لا. اذا توصلين يلا روحي، يلا روحي روحي. يا جماعه اذا لقيت الغرفه اتحداها تحدي. يلا اسهل لها الامر، سهلي لها الامر سرى. مريم هو يكون في مكان بنوع من اللون الاخضر. حلو، يلا بلون اخضر. شنو هو الشيء اللي بلون اخضر؟ لا هاي زرقاء. يلا لون اخضر. يلا شنو الشيء؟ ماكو شيء بغرفتك لون اخضر. لا حبيبتي شنو هو الشيء؟ ماكو شيء بغرفتها لون اخضر. يا رب بس لا راح تلقاها، رب بس لا راح تلقاها، يا رب بس لا راح تلقاها. شلون شيء؟ لا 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 لا, لا ماكو هنا. انا شيء لون اخضر، شيء لون اخضر، اكو شيء بلون اخضر وبحلويات، وهي هاي الغرفة السرية بعد. يلا مريم اكو شيء بالبيت لون اخضر. شنو هو الشيء بالبيت لون اخضر؟ يلا القي لي شيء لون اخضر. ما عندنا. تعبتني انا، تعبتني انا تعبت يا حبيبتي. شيء بالبيت لون، يا رب سترك. يا وين؟ ها مريم ايش تدورين مريم؟ يا رب على الذكاء اللي عند مريم، يا رب ما شاء الله ما شاء الله. سرى سرى الحقي لي، سرى سرى الحقي. شيء بالبيت لونه شيء قريبة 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 no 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 قريبة قريبة. تعالي والله راح تتعاقبين اليوم، والله اليوم الا اعاقبك. تعالي يمي. شلون؟ دقيقة خلي اشوف الحلويات. طيب خلي اشوف الحلويات مريم. بسرعة طشيها طشيها كليتها طشيها. واي غرفة سرية اوريو. بس هسه ما زال هي لقت الغرفة مال الحلويات الصغيرة. لازم تتعاقبين. ليش تتعاقب؟ لازم تتعاقب. ناكل؟ يعني نترك العقاب؟ يلا عود المتابعين يعاقبوها لان هي تستاهل العقاب. يلا خلينا نقعد، اقعدوا خلينا ناكل، اقعدوا. يلا افتحيها افتحيها افتحي، طينا من حلوياتك. بس شنو رايك بالفيديو؟ حيل حلو والله، اشكركم. حتى رجعت لها الحياة احس يا جماعة من شافت الحلويات. سراها من ابتسامتها صارت احلى ما شاء الله. ها مريم ها، يلا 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 اكلوا اكلوا. عافية والله لقيتها، والله انا قلت مستحيل تلقاها. عافية بمريومه. بابا شلون جتك انت هاي الفكرة؟ والله كلش حلوة هاي الفكرة، وانا همين عجبتني وكلش حلو صار الفيديو. مريم انت سعيدة حاليا؟ اي بابا سعيدة، اني والله اني احب الحلويات، والله اكشع شيء. لهنا وصلنا لنهاية الفيديو، ان شاء الله يكون هذا الفيديو عجبكم، لا تنسونا بال like والاشتراك وتفعيل زر الجرس. نشوفكم في فيديو جديد، مع السلامة. خلينا نروح اكل حلويات واتهنى. مريم تعالي.